الله الرحمن الرحيم من كان يريد العزة فلله العزة جميعا من كان يريد العزة فلله العزة جميعا إليه يصعد الكلم الطيب إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه والذين يمكرون السيئات والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما إن ذلك على الله يسير وما
ويوم القيامة يكفرون بشركهم ولا ينبئك مثل خبير.
الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور إن أنت إلا نذير إن أنت إلا نذير إنا أرسلناك بالحق بشيرا إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا بسم الله الرحمن الرحيم والضحى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك عائلا فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم